السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل طريقة آيس كريم كتير سهلة ولذيذة بمكونين أساسيين فقط. الحلو إنه من دون كريمة ومن دون ماكينة. طريقة كتير سهلة وسريعة وطعم كتير لذيذ. وصفة اقتصادية تطلع معنا نتيجة كريمية مثل ما شايفين. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. نبدأ بست أكواب من الحليب السائل. أهم شي نكون عم نستعمل مقلاية غميقة أو طنجرة غميقة حتى نرتاح بالتحريك. بدنا نشغل النار تكون من هادية لمتوسطة، ما بدنا النار كتير قوية، وبدنا نحرك كل شوي حتى يقل مستوى الحليب للنص. بدنا نضلنا عم نحرك، بياخد تقريبا بعد الغليان 30 دقيقة حتى يوصل لنصف الكمية. طبيعي يكون في عنا شوية تكتلات صغيرة تطلع من تحت، بنستعمل الويسك بيمتزجوا بشكل أسرع، بس طبيعي يضل شوي. بس توصل كمية الحليب للنص اللي بلشنا فيه من الأول، منضيف نصف كوب من السكر ومنكمل تحريك. وكمان بعد ما نضيف السكر منخليهم كمان على النار ومنكمل تحريك حتى يشتد شوي عنا، ونحس السكر والحليب صار قوامهم أتقل شوي. وهيدي هي البوظة بكل بساطة. كتير طريقتها سهلة، بس فكرتها انه نخلي الحليب على النار حتى يقل مستواه كتير، بعدين منضيف السكر وكمان منخليهم يغلوا مع بعض، واخر شي منضيف اي منكه عبالنا نضيفه او اي اضافات حابين نزيدها. انا هون حضيف 3 ملاعق كبار تقريبا من الفستق الحلبي المطحون خشن. وكمان لإضافة النكهة أكتر فيكن ضيفوا سكر الفانيليا، فيكن ضيفوا مي زهر ومي ورد كمان إذا عبالكن النكهة تكون أقوى. بس المكونين الأساسيين هن السكر والحليب. بتطلع معكن أطيب بوظة. كتير طريقتها سهلة، وهلأ حتشوفوا كيف قوامها كمان كريمي. وهلأ حصب الخليط يلي عملته بوعاء على جنب حتى يبرد معي بشكل أسرع، وصير أقدر صبه بالقوالب أو بالكاسات يلي بدنا نحطهم بالفريزر. ما دغري منحطه بالقوالب والكاسات، أول شي مننطر عليه حتى يصير بحرارة الغرفة ويصير تقيل أكتر. حاعمل عدة طرق معكم لتشكيل الآيس كريم. أول شي حنحطها بكاسة عادية، فيكن تستعملوا أي كاسة موجودة عندكم بالبيت، وححط فيها خليط الآيس كريم. مثل ما شايفين القوام انا وعم بسكبه منه رخو مثل المي ومثل الحليب، متماسك على بعض، ونحن هيدا بدنا اياه مش هيطلع معنا كريمي وما يطلع مثل التلج. منغلف العلبة او الكاسة او اي شي عم نستعمله بورق القصدير، بدنا نفوته على الفريزر 8 ساعات او ليلة كاملة او حتى يتماسك بشكل كامل. عند التقديم بعد ما يبرد بشكل كامل فيكم تحطوا شوية فستق حلبي على الوجه، كتير بيعطي شكل حلو. وهيك البوظة من جوا شايفين شكلها شو حلو، فعلا كريمية وعن جد كتير كتير طيبة. ومثل ما قلت لكم انا هلا عملت معكم المكونين الاساسيين، بس زدنا عليهم شوية فستق، بس انتو فيكم تضيفوا عليها سكر الفانيليا، فيكم تضيفوا اصلا مي زهر ومي ورد، في كتير اضافات فيكم تعملوها. بتحصلوا على هالقوام الكريمي بمكونات اقتصادية وبطريقة سهلة. وهلأ طريقة التشكيل الثانية، حنعمل طريقة تشكيل يطلع معنا آيس كريم بالأعواد الخشبية من دون قوالب. بأي أكواب عنا رايحة شوي هيك بالطول أكتر، يعني نتخيل شكل يطلع معنا مثل ما بدنا إياه بالأعواد الخشبية. بنحط خليط الآيس كريم حتى نعبي تقريبا 3 أرباعه أكتر بشوي، بس ما منمليه على الآخر لفوق. بنغلفه هيك بورق القصدير بشكل محكم، وبنعمل فراغ صغير بالسكينة من فوق. ضروري بهيدي المرحلة احنا عم نشتغل ما يكون الخليط ساخن، لازم نكون تركناه بحرارة الغرفة. وهلأ بعد ما عملنا فراغ صغير، ما كتير منكبر الفراغ حتى يفوت فيه وما يسلط كتير لتحت، منحط العود الخشبي. وهيك بتصير جاهزة عنا. منخلص كل الأكواب يلي بدنا نعملها بالكمية المحددة، وبدنا نفوتن على الفريزر كمان لمدة 8 ساعات حتى ليلة كاملة، أو حتى تلاقوها جمدت عندكم بشكل كامل. والطريقة الثالثة هي بالقوالب الجاهزة يلي عنده القالب ودغري عباله يشتغل فيه، منصب فيه كمان الخليط بنفس الطريقة، وبنعمل كل شي عملناه مثل قبل. شوفوا كيف الخليط عم نصبه، كيف قوامه لازم هيك يكون معنا. اذا حسيتوه رخو اكتر يعني بده اسا وقت على النار اكتر وما وصل للقوام المطلوب. منسكر منيح على القوالب، منفوتن على الفريزر كمان مثل قبل 8 ساعات او ليلة كاملة، او حتى يكمش بالشكل المطلوب. وهلأ بس يجي وقت تقديم الآيس كريم، بنخلي شوية مي دافية معنا على جنب، ما تكون سخنة كتير بس شوي دافية، وبدنا ننزل فيها الأكواب أو القوالب بس ثانيتين ما أكتر من هيك حتى يرخوا شوي معنا ونقدر نطلعهم بسهولة.
لأنه حيكونوا كتير متلجين معنا، فكرمال نشيلهم بسهولة متل ما شايفين صعب نشيلهم هلأ هيك، بس مننزلهم شوية بالمي ما منكتر حتى ما يتغير قوامهم، وبصيروا بينشالوا معنا بسهولة. طريقة كتير سهلة بيطلع معنا أشكال كتير حلوة، كتير حتعجبكم إن شاء الله. وأحلى شي فيها متل ما قلنا ما بدها خفة أو ما بدها أدوات، وكمان ما بدها كريمة، هيك بمكونات متوفرة عنا بنقدر نضيف عليها النكهات اللي احنا بنحبها. شايفين كيف متماسكة على بعضها دغري هيك جاهزة للأكل. كتير كتير حتعجبكم إن شاء الله وحتعجب عيلتكم. وكمان نفس الشي على القوالب بنستعمل نفس الطريقة، بنحطهم شوية بالمي ما منكتر ومنطلعهم ومنشيلهم من القوالب وبصيروا جاهزين للتقديم مباشرة. وهيك انتو فيكن تعملوا الوصفة بأي شكل بترغبوا، إن كان بالكاسات أو بالأكواب أو مع الأعواد الخشبية أو بالقوالب، تختاروا الطريقة اللي بدكن إياها. بكل الأحوال هي كتير لذيذة وسهلة. صحتين وهنا.